فيلم زمان رجل القصب. بلي. اخراج عمار علوان، مو المنتج عمار علوان، تحياتنا له. نعم. زمان رجل القصب. 1/1/2003 بدأنا التصوير، وصارت الحرب وصار الاحتلال وصار الامور هذه. الفيلم انعرض بمدينة سان سبستيان الاسبانية، وانا دعوني هناك بال 2005. 2005 نهايتها. كانوا قاعدين مكان نجوم العالم كلهم، طاولة يتناولون غدا، وقاعد يمي المخرج عمار علوان، وبصفه قاعد ممثل ما اعرفه، يعني دي يحكون اثنين بالانجليزي، وانا انجليزيتي ما اعرف مو هالقد، بس هذا الممثل يحكي ويا عمار علوان ويباوع علي. Okay. وعمار هم مرتلخ يباوع علي. بلي. هسه دفتين ايش يحكون، القف لي كلمة yes ما ادري شنو فهم. Okay. بس البقية بالاخير خلصوا. قلت له عمار شنو الموضوع؟ قال لي تدري هذا من؟ قلت له لا والله. قال لي هذا روبرت دينيرو. قلت له اي هذا الاسم كبير سامع به. بس شو يريد؟ شو كل ساعة باوع علي؟ قال لي دي يسالني، يقول لي انت شلون قناع انا اطلع ريفي؟ اطلع اسوي بلم. بلي. اسوي حصران وكذا. زين. يعني بيئة ريفيه. فقال لي انت شلون قنعت هذا الرجل الريفي وخليته يشتغل بالسينما؟ قال له شنو قنعته؟ قال له انت مو جبته من الاهوار وهذا وطيته دور وعلمته؟ قال له لا هذا ممثل. لان اديت الشخصية بشكل جميل قدام ولا قال له عندكم هيك ممثلين بالعراق؟ قال له عندنا احسن من عندهم بعد.